دونك دابا حنا غندوزو للجزء ديال الكهرباء باش نحدو معامل التحريض. دونك معامل التحريض، السؤال الاول قالك مثل على التبيانات توترين U AM و U BM. دونك الشكل ديالي هو هذا، ندير مولد جي بي اف مركب قاطع التيار مع واحد الوشيعة مع موصل أومي مقاومته اخ. مزيان، دونك عندي هذا ار، هادي معامل ال، هاد النقطة ا، النقطة ام، وهاد النقطة بي. دونك دابا بغض النظر على التيار قطب موجب واش من هنا ولا من هنا، راه غيخرج لنا نفس النتيجة. دونك الا خدينا هذا هو الموجب، التيار غادي يخرج بهذا الشكل، غادي يدور وغادي يجي. هادو مستقبلات التوترات ديالهم عكس منحى التيار، هادشي اللي كنعرفو. ولكن دابا هنا السؤال مطلوب مني عطاوني التوترات اللي عندهم الاسماء ديالهم، يعني محددين لي المربطين ديالهم. اذا التيار ما غيلعبش دور كبير باش يحدد لي كيفاش غادي يرسم. قال لك مثل U ديال اش؟ ديال AM. دونك دائما ملي كنقولوا تمثيل ديال UAM، هاد رأس السهم كيكون في الحرف الأول A، الطرف ديال السهم كيكون في B. يعني دابا أنا دابا ها عندي باردون أنا AM، دونك ها A و ها M. دونك التوتر UAM هو هذا، رأس السهم كيكون في ديك النقطة الأولى. مزيان. وبالنسبة للثاني اللي هو BM، دونك غادي يكون العكس ديالو UBM. هذا هو تمثيل ديال التوترات. دونك نردو البال، راه عطاوك السمية من نقطة لنقطة خصك ترسم بها. ما كانش عندك راه كتعتمد على التيار وكتشوف عكس منحى التيار. دونك هنا هاد UR غيكون يساوي ناقص UR، حيكون طلبوا مني UR راه غنجي نطلعها الفوق لأنه هو مستقبل عكس منحى التيار نورمال. ولكن هما عطاوني BM، إذا خصني نرسم BM. دونك ردو البال لهاد القضية هادي مزيان. من بعد قالك أثبت أن التوترين UAM UBM مرتبطان بالعلاقة التالية، يعني هادو بيناتهم واحد العلاقة اللي غنبينوها دابا. دونك السؤال الثاني عندي لنبين أن UAM كيساوي ناقص L على R نضربها فاش دي ديال UBM على DT. واخا. دونك لدينا دابا UM ديال AM شنو هو؟ هو التوتر بين مربطين، هو شي عادي، هو UL. دونك عندي UL كتساوي UAM كتساوي L دي دو إي على DT. مزيان. علاش؟ لأن دابا أنا مدرتش RI، لأن هاد الوشيعة اللي عطاوني في الشكل وشيعة مثالية معندهاش مقاومة صغيرة ديالها R، حيت مكتبوهاش ليا. كون كتبولي غنزيد ديك زائد R في I، هنا مداروهاش صافي مزيان. هنا وشيعة مثالية غادي نخدمها بهاد الطريقة هادي. واخا. دابا بالنسبة ل UBM، اش كيساوي UBM؟ هو راه ناقص UR. UR انت اللي كتعرف ديما اللي كتخرجو كدير ليه بحال هكدا الطالع الفوق، هذا راه العكس ديالو ناقص. مزيان. واش كتعرف انت على UR؟ راه هو R في I. اذا دابا حنا غادي نشدوها هي I، غنحاول نخرجها دابا من هنايا. I اش كتساوي دابا من عندك من هنايا؟ راه هي ناقص UBM على R. شوف كانت ضرب هو تحت ولات قسمة. مزيان. غنشدو هاد I وغادي نديها للمشتقة. دونك انا نخرج المشتقة هي دي دو إي على DT. إذا غندير الشقاق ديال هادشي. دابا شكون هو المتغير هنا؟ هو التوتر، أما المقاومة راها ثابتة والناقص هي ثابتة تخرج. دونك هنا غتولي عندي ناقص، شفتو كنخرجها وندخل واحد على آخر خرجتها هي، وندير دي ديال UBM على DT. دونك هذا هو المشتقة ديالي. إذا غادي نشد دابا أنايا هاد المشتقة هادي، شفتو
ونعوضها فين؟ في التعبير ديال ام، لان هما باغيين يو ام كيساوي لهم هادشي. دونك اسيدي يو ام اش كتساوي؟ هانتوما شوفوا معايا مزيان. دونك كانت عندي هاد الناقص غادي نخرجها، هاي ال كانت في بلاصة، شوف دي دو اي على دي تي، دي دو اي على دي تي غنضربها فاش؟ واحد على ار دي يو بي على دي، اذا انا تولي ال على ار دي ديال يو بي ام على دي تي، وهذا هو المطلوب. هادشي اللي بغاو مني اني نخرجها بهذا الشكل. دونك انا تبدلتها. سؤال 3. سؤال 3 حدد قيمة معامل تحريض ال. دونك نتايا بغيتي ال، دونك هنايا غادي تمشي لهاديك المعادلة اللي شفنا دابايا، وغادي نخرجوها من الشكل اللي عندي باش نخرج المقاومة والاشتقاق الى غير ذلك. دونك شوفوا معايا دابا انا باغي يو ال، قلنا ال معامل تحريض. معامل تحريض كاين في هاد العلاقة هادي، هاي شوف. دونك عندي ال دي دو اي على دي تي هي فين كاينة ال. دونك دابا هنايا عوضنا حنا ديك دي بهاد القيم هادو اللي عندي هنايا. دونك دابا انايا يو بي ام اش قلنا راه هو ناقص ار، ياك ولا لا؟ اذا غادي تحول لي هاديك ناقص مع ناقص باش نخرج انايا الخارج ديالي يو بي ام. دونك هنا دابا غناخدو على حسب الشكل جوج اللي عندي، ان يو بي ديال هذيك الوشيعة هو يو ام، وهداك يو ار راه هو اليو بي ام. قلنا ناقص ديالو. دونك ملي غادي نجي نخرج انا هنايا نخرجو ال، دونك ا غادي تمشي هنايا ومشتقة تا هو لتحت. دونك عندي ال تساوي، نحل الكسر، عندك ار في يو بي، حيت دابا يو ام بدلتها بي، شفتوها، ولتحت عندي هذيك المشتقة يو ديال ناقص مع الناقص تدخل تمشي لي هنا وتولي يو ار ولا دي تي. دونك دابا خصنا نبحثو على هاد يو بي ونبحثو على يو ار. دونك من داك الشكل الى شفتوه غادي تلقاو ان انا نحاول نرسمو. دونك داير بحال هكدا، والقمة داير هكدايا، المهم تقريبا. دونك هذا هو الصفر، وهنا عندي كل مربع عندي فيه شحال، هاهما عطاوهم ليا، كل مربع عندي فيه 2 فولت. ديفيزيون في الحساسية اللي هي رأسية يعني فيرتيكال في هذا الشكل، يعني كل مربع فيه 2 فولت، وكل مربع في هذا الشكل هذا أفقي عندي فيه 0.02 ميلي سكوند باغ ديفيزيون. دونك هاد المعطيات راه عندكم في التمرين. دونك انا دابا غادي نشوف عندي مربع واحد، يعني هذا هو اللي عطينا في الشكل يو ديال بي، وهذا اللي هو مثلثي، هذاك المربع هو ديال يو بي ديال الوشيعة، هذا اللي مثلثي هو يو ار. دونك هذا طالع بمربع واحد. دونك انا عندي يو بي بحال هكدا، لدينا يو بي كتساوي يو بي بيتي بي عطاونا هي كتساوي 1 ديفيزيون فاش 2 فولت باغ ديفيزيون. إذا ديفيزيون تمشي مع ديفيزيون بقى ليا 2 فولت. دونك يو بي أنا لقيتها 2 فولت. بقى ليا دابا هذاك المشتقة
دي ديال يو ار على دي تي، حنا غنخدمو بدالتا التغير، لأن عندي الشكل فيه تغير، قيمة قصوية قيمة دنيوية. غندير دلتا يو ار على دلتا تي. دونك هي يو ار ماكس ناقص يو ار مين على التغير بينات ما بين قمة والقمة راه هو طو، دونك على هو الدور تي باردون. دونك شوفوا معايا دابا مزيان هنا يو ماكس اللي غادي غتلقاو عندك من الشكل مربع واحد جوج تلاتة، غتلقاو 3 مربعات مزيان. اذا يو ار ماكس هي 3 في 2 فولت، هذه الاولى ناقص. الثاني هنا ملي غتهوت لتحت غتلقى ناقص 3 المربع الاول، الثاني الثالث ناقص 3 فاش في 2 فولت، لان كل مربع فيه 2 فولت، ناقص 3 في 2 فولت. والدور هو عندنا الا جيت تشوفو غتلقاو 4 ديال المربعات ما بين القمة والقمة، 1 2 3 4، وكل مربع قلنا فيه شحال 0.2. اذا دابا نتايا غادي تشد هنايا 0.2 وغادي تضربها في عندك دوك الادوار ديالك ديال الربع، المدة الزمنية اللي عندك. من كتبين لينا هما نصف الدور، دونك غادي ناخد داك نصف الدور من هنا لهنا في 2 مربعات، دونك 0.2. ومنساوش هادشي بالميلي سكوند، دونك 10 ناقص 3 مزيان. دونك هادي اللي حسبناها في الكالكول. دونك تخرج ليا 3.10⁴ فولت باغ سكوند، حيت الفوق الفولت والتحت السكوند. دونك دابا غادي نرجع لهنا نعوض. دونك ال تساوي عطاوها لينا كتبتو لينا هي 2، دونك عندنا 2 ك يعني 2.3 نضربها في يو بي اللي هي 2 مقسومة على هاد الدلتا اللي حسبناها لقينا هي 3.10⁴. إذا نحسبوها في الكالكول نشوفو شحال تعطينا. دونك الكالكول غتعطيني 2 تعطيني 0.13 هنري، 0.13 هنري، وأنا جبت معامل التحريض ديالي. دونك دابا غادي ندوزو للجزء الثاني اللي هو ديال تحديد ساعة المكتف. دونك تحديد ساعة المكتف شنو بغاو فيها؟ دونك عطاوني واحد الشكل على شكل دالة خطية فيها كيو بالميكرو كولومب، وعطاوني يو ا بي بالفولت. دونك هادي دالة خطية غادي نخرجو الساعة ديال المكتف معامل موجه. حنا كنعرفو القاعدة ديالنا، دونك عندي كيو كتساوي سي يو ا بي، والشكل عندي كيو هي ك فاش يو ا بي. إذا المعامل الموجه راه هو سي، دونك إلا بغيتي سي راه غادي تاخد كيو على يو ا بي، وناخدو نقطة بما أن دالة خطية تمر أصل المعلومة، ناخد نقطة من هنا ونقطة من هنايا من الشكل تكون سهلة، حيت أصلا ساهلين. راه عطانا ناخدو الأولى كاع ديك الأولى ساهلة، هي 1 وعندنا 0.02 ونعوض مزيان. دونك هنايا 0.02 في 10 أس ناقص 6 لأنها بالميكرو، والتحت 1 دونك هي غتبقى ليا 0.02 في 10 أس ناقص 6 فراد. واللي بغى يخرجها بالميكرو فاراد راه مكاينش مشكل، راه هي ميكرو فاراد.
وانا حددت ثابتة أبسعة المكتف ديالي. من بعد قالك حدد المدة الزمنية اللازمة لكي يأخذ التوتر بين مربطي المكتف القيمة ديال 6 فولت. دوك انت دابا من هنايا غتخرج ها هو يو اب. دونك عندك يو اب. هذا السؤال الثاني. السؤال الاول. السؤال الثاني يو اب شنو قلنا كيساوي كيو على سي. هاي هادشي يو اب يطلع لنا وستعود لتحت. وحنا كنعرفو قاعدة ديالنا دائما الشحنة اش كتساوي اي في دلتا تي على سي. ايوا نجبدو المدة الزمنية اللي خاصاني. دونك دابا انا خاصاني دلتا تي، غنشدو هاد السي نطلعوه هنايا ونهودوه لتحت. دونك دلتا تي كتساوي سي في يو ا بي على اش على اي، وندير التطبيق العددي ديالي. مزيان. دونك دابا هنايا السي يلا خرجناها 0.02 أس ناقص 6. مزيان. ونضربوها في 6 فولت اللي عطاونا هما ديال يو ا بي، و اير عطاوها ليا 20 ميكرو. 20 10 أس ناقص 6 حتى هي، ونجبد ونحسب. دونك كنديرها في الكالكول نشوف شحال غتخرج لينا. دونك جات لينا واحد 0.006 سكوند. دونك 0.006 سكوند. دونك هي هادي اللي خرجت لينا في المعادلة. هادي هي المدة الزمنية. دونك دابا غنمشيو نشوفو المعادلة التفاضلية. دونك المعادلة التفاضلية سؤال كلاسيكي كنخدمو به دائما. دونك هنا عندما يأخذ التوتر بين المربطين المكتف قيمة ديال يو ا بي كتساوي زيرو، نقطع قاعدة التيار في مود جوج عند اللحظة. نختار أصل التواريخ بحيث منحنى ثلاثي يمثل الشكل التغيرات ديال الآن ديال يو ا بي بدلالة الزمن. دونك دابا حنايا غنديرو عملية ديال التفريغ. دونك عندي حسب قانون إضافية التوترات يو ا بي زائد يو ار هادشي كيساوي زيرو. مزيان. مكاينش مولد، كاين غير التوتر بين مربطين مكتف يو ا بي و مقاومة ديال. دونك نخدمو. دابا انت باغي يو ا بي، اذا ما تمسش ليا ا بي. دابا حنا في الدرس كنديرو يو سي كاينه عطاني ا بي، وغادي تمشي تبدل يو ار غتبدلها ب ار في اي حسب قانون اوم. مزيان. هادشي كيساوي صفر. وانت كتعرف تاني ان دائما اي كتساوي دي دو كيو على دي تي، و كتساوي سي دي يو سي على دي تي. مع دائما اي اش كتساوي سي دي يو سي دي تي، ولكن دابا هنا يو سي سميتو ا بي. دونك دو يو ا بي على دي تي، ونعوضوها ونخرجو المعادلة التفاضلية ديالي اللي كيحققها يو ا بي. دونك ها هو يو ا بي زائد ار سي دي ا بي على دي تي كيساوي صفر. دونك هاهي معادلة بسيطة جدا، سؤال كلاسيكي دائما كيتحط، مخصنيش نزقلو. نمشيو للسؤال الرابع دابا. دونك الرابع حل المعادلة عطاوه ليا، والحل ديال المعادلة الشكل ديالو كلاسيكي هو هداك ديال التفريغ. دونك حدد تعبير الفا بدلالة ار و سي. يعني هما عطاوني الحل هو هذا يو ا بي تي كتساوي يو زيرو ليكسبونونسيال ديال اش ديال موان الفا تي. هما بغاو هاديك الفا،
بغاو نعرفو شحال كتساوي التعبير ديالها بدلالة ار في سي. مزيان. دونك دابا حنا غادي نمشيو نديرو داكشي اللي كنخدمو به دائما، عملية ديال النشر. الا كان عندك فين تنشر ثم دير الاشتقاق، هنا ما عندك ما تنشر، دونك غنمشي مديشان نديرو الاشتقاق. دونك دي ديال يو ا بي ديال تي على دي تي كيساوي، حيت هو فين عندي هنايا خصني نجبدو يو ا بي عندي بقات لي غير مشتقة، دونك الاشتقاق. الاشتقاق ديال هادي شنو هو؟ ساهل، ناقص الفا يو زيرو ليكسبونسيون موان الفا تي. ها هو داكشي اللي كاين في الاكسبو كنعاود بنفس الطريقة كنعاودو في جميع الامتحانات اللي كاينين. اذا دابا غنعوضو في المعادلة التفاضلية لنعوض. غادي نسميوه واحد باش نقصو عليه، نعوض فيه واحد. دونك يو ا بي انا غادي نديرو بالحمر، ها يو زيرو اكسبونونسيال موان الفا تي زائد ار سي كانت في بلاصتها ياك ولا لا، هاي بالزرق، وغنعوض مشتقة بالخضر، هاي ناقص الفا يو زيرو اكسبونسيال موان الفا تي، وهادشي كيساوي صفر. مزيان. دونك اش كتلاحظوا، هو يو زيرو كاين هنا وكاين هنا، كاين جوج المرات، اذا غنعوض به نعمل به باردون. دونك هنا هو يو زيرو اكسبونسيال موان باش يبان لكم مزيان، يو زيرو ناقص الفا تي عامل. شحال بقات عندي هنايا؟ بقات عندي واحد، ها بقى واحد هنا، هاد الناقص تخرج الفا و ار سي، بقات ار سي و الفا وناقصهم كلهم بقاو، ونسد القوس و سي كيساوي صفر. حنا دائما ملي كنوصلو لهاد المرحلة هادي داك اللي فيه ليكسبونسيال راه يخالف صفر، وبالتالي هادشي هو اللي كيساوي صفر. دونك هنايا او بطريقة اخرى تشد هذا هودو الكسر راه غادي يطير لك ويبقى لك غير هذا. دونك وبالتالي هنايا شنو غتبقى عندي؟ واحد ناقص الفا ار سي كتساوي صفر، يعني هاد واحد ندير الطرف الاخر تكون لي هي ناقص واحد، وتمشي ليا الناقص مع الناقص ياك ولا لا، وتبقى ليا الفا ار سي كتساوي واحد، ومنه الفا كتساوي واحد على ار سي. وانا جبت الفا بدلالة ار سي اللي طلبو مني. دونك هادشي اللي كاين في السؤال رقم 4. دونك دابا غندوزو السؤال الموالي، هو السؤال رقم 5، واللي بغاو ان حنا نحدو القيمة ديال ار ونحدو القيمة ديال يو زيرو وعطاونا واحد الشكل. مزيان. هاد الشكل هذا فيه ديال الان. دونك حنا كنعرفو الا بغيتي تخلص من الان راه غتدخل ليكسبونونسيال. دونك هادشي اللي غادي نديرو باش نخرجو الجواب ديالنا. دونك السؤال رقم 5، لنحدد قيمة يو زيرو. دونك دابا شنو عندي انا باش نحدد القيمة ديال يو زيرو؟ دونك عندي قاعدة التمرين اللي عندي يو ا بي كيساوي لي شنو؟ يو زيرو اكسبونسيون موان الفا تي. هادي هي الحل اللي عطاو ليا. ها هو سيدي ديك يو زيرو فين كنقلب عليه، ولكن لاصق فيه هنا كما قلنا ليكسبونونسيال. اذا غندخل الالان باش نخدم بالشكل اللي عندي اللي عطاوه ليا. الشكل اللي عندي راه هو هذا باش متنساوش، راه داير بحال هكدا فيه هنايا الان ديال يو ا بي وهنايا تي. زين، راه عندكم في الامتحان. دونك هنا غندخلو الان ديال يو ا بي هو الان ديال يو زيرو اكسبونسيون موان الفا تي. من غندخل عليهم دونك عندي الان ديال ا بي غيولي هو الناقص. دونك تولي عندي هنايا هاد الناقص تاول لتحت، غيولي عندي الان ديال يو زيرو
ناقص ألفا تي، حيت الألان ديال الإكسبونسير مشى. دونك ها هو الألان ديال يو أ بي كيساوي لي هاد القيمة هادي. مزيان. دونك دابا أنا باغي نجبد الألان ديال يو زيرو. دونك الألان ديال يو زيرو إلا شفتو معايا راه هو القيمة القصوية. دونك إلا شفتو معايا في الشكل، دونك عندكم زيرو وعندكم هاد القاعدة هنا كاينة جوج أونص. إلا حسبتوها مزيان تلقاو 0.5 واحد واحد ونص جوج حتى لجوج ونص. دونك هادي هو القيمة القصوية. يعني دابا ألان ديال إي زيرو كيساوي جوج ونص ياك ولا لا، ومنه إي زيرو كيساوي لإكسبونونسيال ديال 2.5. لإكسبونونسيال ديال 2.5 إلا درتي في كالكولاتريس غيعطيك تقريبا 12.18 فولت. دونك أنا جبت إي زيرو. دابا بقات لينا ار. دابا باش تحدد قيمة ار، نتا عندك الفا كتساوي واحد على ار سي. مزيان. يعني سيدي ار راها كتساوي واحد على الفا سي. متعاقل معايا؟ دونك دابا السي كاينة ولكن الفا ما كايناش، ولكن انا نقدر نجبدها من هاد العلاقة اللي شفنا دابا. يلا نمشيو نحسبوها. دونك دابا انا عندي الفا اش كتساوي، من هنا نجبدوها. قلنا الان ديال يو ا بي كتساوي الان ديال اي زيرو ناقص الفا تي. دونك هادي عندي بحال الدالة خطية، يعني ناقص الفا تي بلس الان ديال اي، يعني ا اكس بلس بي. مزيان. دونك ناقص الفا هو هو المعامل الموجه. دونك غادي نمشيو ناخدو دابا ناقص الفا وناخدو جوج نقطتين من هداك الشكل. دونك هنا راه عندكم 10 20 30 40 50. دونك هنا كاينه 50 10 20 30 40. دونك غادي ناخدو جوج نقط، ناخدو ديما السهله الاولى ديال جوج ونص، ناخدو اللي حداها جوج. دونك هاد النقطة هادي وهاد النقطة هادي الإسقاط ديالها غيعطيني 10، والآخر الإسقاط ديالها زيرو. دونك زيرو ناقص 10. مزيان. هادشي كامل منساوش، راه خصنا نضربو في 10 حيت هادي بالميكرو سكوند. 10 أس ناقص 6. دونك نحسبو ونشوفو شحال غتخرج لينا في الكالكولاتريس هاد الفا هادي. دونك خرجت ناقص 5 في 10 أس 4. مزيان. سكوند موان زان، يعني هادي سكوند موان زان. دونك الناقص مع الناقص غتمشي ليا، وبالتالي هنا الفا كتساوي 5 في 10 أس 4 سكوند موان زان. دونك غادي نعوضها في ار اللي بغيت. دونك ار كتساوي 1 على 5 في 10 أس 4 في سي اللي خدت لنا 0.02 في 10 أس ناقص 6، ونحسبو نشوفو شحال تعطينا في الكالكولاتريس. دونك ملي حسبنا في الكالكول خرجت لينا 1000 أوم، وهنا خرجت المقاومة ار. وبالتالي دابا ساليت مع هاد الجزء هذا. نمشيو للجزء الآخر.